ما تعتذرش يا حازم، انا بجد سامحت من قلبي خلاص. كل اللي بيجرى لنا ده كان ذنبك انت يا مسك. انا لو قعدت اعتذر لك من هنا لاخر العمر مش هيبقى كفايه. صدقني انا ما كنتش اتمنى اللي حصل لكم ده خالص. يمكن في الاول كنت شايله ومحمله، لكن من ساعه ازمه يوسف انا عينيا فتحت، اخترت الطريق الاصعب، اخترت اسامح نفسي يا حازم. لما سامحت نفسي سامحت الدنيا كلها. سبحان الله، اول ما سامحت يحصل اللي حصل. ما اكذبش عليك، انا اول ما عرفت اتخضيت، جه لي ذهول، بس والله لا حسيت بفرحه ولا سعيده، بالعكس انا كنت عايزه اجي اعزي كمان، بس خفت اللي تفتكروها شمال. يعني سامحتي بجد؟ انا عارفه انك خايف على نفسك ومراتك وابنك، بس صدقني انا ما عملتش حاجه ولا دعيت على احد، ولا انا صاحبه كرامات. يعني انا عمري ما قصدت اذيكي. عارفه يا حازم كنت صغير ومش فاهم، بس خلاص الصفحه دي لازم نقلبها وننساها خالص. قبل ما نقلبها وننساها انا عايزك تعرفي ان عمري ما نسيتك يا مسك، ولو الزمن رجع بيا مش هعمل اللي عملته. لو بقى في حياة تانية يمكن هتفضلي فرصة أندم على إني ضيعتها العمر كله. إحنا بنكبر وبننسى يا حازم، ربنا إدانا نعم كتير قوي منها نعمة النسيان. خلي بالك من نفسك ومراتك وابنك، هو ده اللي تقدر تعمله دلوقتي. وانت كمان هتلاقي السعادة اللي تستاهليها، أنا متأكد. مراتك بنت ناس، ست كويسة، خلي بالك منها يا حازم، حطها في عينيك، اديها كل الحب. أنا بقول لك الكلام ده لأن دي ممكن تبقى آخر مرة نتقابل فيها. أنا عارف يا مسك، طول ما احنا عايشين مين عارف. خلي بالك من نفسك. ليه بنجري النهارده؟ لا لا لحظه. رمضان يعني ليه؟ رمضان يعني اتفضل. رمضان كويس؟ حاضر. ادي فتحنا الباب، اتفضل. اوكي. وهتخبطني؟ لا لا مش هخبطك، اكيد مش جاي اخبطك. ثانيه بس. حاضر. بتعمل ايه يا حازم؟ زي ما انت، زي ما انت، زي ما انت. حاضر. واحد اثنين، اقفي كده. تمام جدا. يلا فتح فتح. كل سنة وانت طيبة. ده بمناسبة ايه؟ ايه ده بجد مش فاكرة؟ لا لا عيد ميلادي ولا عيد ميلادك، واكيد مش عيد جوازنا، يعني ما لحقناش. خسارة، وانا اللي فاكر ان ذاكرتك اجمد مني. قول بقى ما تبقاش بايخ. النهارده اول يوم قابلنا بعض من سنه الشركه لما كنت جاي الانترفيو، فاكره؟ معقول انت لسه فاكر؟ ما بنساش اي تفاصيل تخصك، زي ما تكون كده بتتحفر جواهي. تحب اقول لك امتى اول مره خرجنا سوا؟ امتى قلت لك بحبك اول مره؟ امتى وافقتي نتجوز باليوم والساعه والثانيه؟ مش متخيله انك بتحبني قوي كده. كل يوم معاكي ذاكره تستاهل احتفال بيها يا مسك.
تفضل تحبني على طول؟ طول ما انا عايش. اليوم اللي ما احبكيش فيه اعرف اني مت. انت حلمي اللي اتحقق يا مسك. افرط فيه ازاي؟ اشترك دلوقتي واتفرج على كل اللي نفسك فيه. واتش إت، ما تخليش حاجة تفوتك.